هلو سيد رامي، طبعا الساعة 12 الظهر، صمت صمت دا اصور لك الفيديو حتى بس شوية يصير عندك ثقة بال Galaxy camera والقدرات مالتها يعني بصورة عامة. Okay، هاي بالنسبة لل zoom انا احكي لك، او في ال zoom. بالنسبة لل focus هياته، وهاي اقرب شي. تاكسي رايح جاي ما دا اعرف، انصمت صمت، شمس عمودية علي ومو اعرف ايش طالع دا اسوي لك. الناس عبالهم خبل بنص الشارع واقف. انت اصلا شو عم دا اصور على مودك؟ والله ما اعرف. ذاك هحترم نفسي هسه واطوف.